بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتاب من محمد رسول الله رب العالمين إلى من يترك الدار من العمار والزوار إلا طريقا يترك بخير. أما بعد فإن لنا ولكم في الحق ساعة فإن كنت عاشقا مولعا أو فاجرا فهذا كتاب ينطق علينا وعليكم بالحق. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون ورسلنا يكتبون ما تمكرون. اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا إلى عبدة الأصنام وإلى من يزعم أن مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. حاميم لا ينصرون. حاميم عين سين قاف تفرق أعداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكهم الله
وهو السميع العليم